مرحبا بكم مرة أخرى أعزائي المشاهدين من جو ساخن مشحون في قضية الجانب الاقتصادي إلى جو فيه البعد الإيماني والإعجازي حقيقة مع الحفاظ الحاسوبيين. ضيفية كل من سميع الرحمن صغير أحمد وهو المشرف والمترجم في الجمعية الخيرية لتحفيظ القرآن الكريم بمحافظة النماص. حياكم الله سميع الرحمن. أهلا وسهلا بك وبالمشاهدين الكرام. بارك الله فيك. وعندي أيضا ضيفي الشباب محمد أسد الله الشاب الأول، وأيضا الشاب الثاني محمد أحسن رضا من جمهورية باكستان، وطبعا هما لا يتقنان اللغة العربية، ولذلك المترجم أخونا سميع الرحمن ممكن يعطينا تعريف أو على الأقل تقرب لنا بالضبط إيش الموهبة اللي عند الإخوة أو الشابين سميع الرحمن وعفوا محمد أسد الله ومحمد أحسن رضا، وأعمارهم أيضا بالمناسبة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على معلم البشرية عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، قال تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العظيم. وعد إلهي بحفظ معجزته الخالدة على مر القرون والأعوام ومع تعاقب الزمن واختلاف الأيام. سميع الرحمن، نعم عشان بس الوقت لا يدركنا، مش حنلقي خطبة. نعم. أعطيني بالضبط، جاوبني على السؤال عشان الوقت. طيب. إيش موهبة الشباب دول؟ من أهم مهاراتهم أنهم يحفظون القرآن الكريم برقم الآية ورقم السورة. ممتاز. وأيضا بعدد أحرف الكلمات والكلمات والأحرف من كل سورة ومن كل جزء، وبإمكانهم تسميع القرآن الكريم تصاعديا. كيف تصاعديا؟ يعني على سبيل المثال قرأ آية مثلا 20 بإمكانه أن يأتي بآية رقم 19 18. أي نعم، ما الآية التي قبلها. جميل. هذه طيب أول شيء أعمارهم كم؟ تقريبا 14 سنة كلهم. 14 يعني. واضح إنه الطريقة المنهجية اللي تلقوا فيها العلم يعني واحدة. إيش الطريقة اللي حفظوا بها القرآن وخلتهم يتقنوا هذه الآلية، يحفظوا قبل ويحفظوا بعد ويحفظوا قبل ما نطبق معهم؟ لديهم في مدرستهم مدرسة دار العلوم الصفا بكراتشي، التابع لوفاق المدارس العربية بباكستان. اي نعم، تابع لوفاق المدارس العربية. نعم. يؤهل الطالب لديهم بعد إتمام حفظ كتاب الله إلى برنامج في مدرستهم يسمى برنامج الحفظ الحاسوبي. برنامج الحفظ الحاسوبي. جميل. نعم. طبعا يؤهل لهذا البرنامج طلاب بعد إتمام حفظ كتاب الله، ويحتوي هذا البرنامج أيضا على عدد من المعلمين والمدربين القدامى الذين أمضوا، أغلبيتهم أمضوا. كم سنة تقريبا هذه أو والله على حسب قدرة الطالب. نعم. والتركيز في هذا بعد الحفظ على هذه المهارات. على هذه المهارات، حفظ آيات القرآن، عدد آيات القرآن الكريم، حفظ القرآن الكريم برقم الآية ورقم السورة، وأيضا بأدق تفاصيل الآيات والسور والأجزاء. طيب إذا سألتك عن قبل ما أدخل معاهم في آخر سؤال. نعم. يعني هل هناك فائدة ما مرجوة من هذه الطريقة في الحفظ؟ ليش ما يكتفوا بالحفظ؟ خاصة أن اللغة العربية هم لا يتقنونها تماما، يعني هذا أيضا مفارقة، يتقن حفظ القرآن ولا يتقن اللغة العربية. نعم. هو فقط الإبراز قوة الحفظ. يعني من وعن اللغة العربية أيضا هذا وجه إعجاز. هم لا يجدون اللغة العربية. سبحان الله. اي نعم، نظرا لأنهم لا زالوا أيضا صغار في السن، يعني لما يدرسوها أيضا حفظوا القرآن. ما يعني أي نعم، فهم حفظوا القرآن، وبعد حفظ القرآن. طيب خلينا نسمع تلاوة ولو آية على الأقل من كل واحد، وأعتقد أنه ما شاء الله تبارك الله أصواتهم إن شاء الله أيضا تكون جيدة. طيب خلنا بس أيضا وأتيح فرصة أيضا للمشاهدين إخواننا يعني يشوفوا هذه الطريقة في الحفظ الحاسوبي والحفاظ الحاسوبيين اللي تخرجوا من هذه المدرسة والمنهجية زي ما قال لنا أخونا الشيخ سميع الرحمن. ممكن تفتحوا كتاب الله عز وجل القرآن الكريم وتختاروا آية، وما يخالف إذا اتصلتوا علينا وحبيتوا أنه يعني يقرأوا لكم. خلينا نتحدث إذا سميع الرحمن تقول أخونا الأول سورة الأعراف الآية 33. سورة الأعراف آية نمبر 30. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. पारा नंबर 8 में 142 आयत, 17 रुकू, 18 सफ़े और 2 सूरतें हैं। इस पारे के दोनों सूरतें मक्की हैं। सूरतुल अअराफ मक्किय्या, सूरतुल अअराफ मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई। इस सूरत में 206 आयत, 3325 कलिमा, 14010 हरूफ हैं। आयत नंबर 33,
بسم الله الرحمن الرحيم قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. حسبك. طبعا كما ذكر أن أول شيء طبعا ما شاء الله تبارك الله نفس الآية، لكن وش المقدمة هو ذكر تفاصيل، ذكر أن الآية هذه يعني تقع في رقم الجزء في الجزء الثامن. عدد صحيح الجزء الثامن. نعم عدد الآيات إذا تقدروا تصورون يا شباب، ما أدري أي كاميرا. نعم وعدد الآيات في هذا الجزء 142 آية. عدد الصفحات في هذا الجزء 18 صفحة. صحيح. وعدد السور في هذا الجزء سورتين، كل سورتين يعني مكية، واسم السورة ذكرها سورة الأعراف. وعدد آيات هذه السورة 206 آيات. جميل. عدد كلمات السورة 3325 كلمة. ما شاء الله. وعدد أحرف هذه السورة 14,010 يعني يقول هذه المعلومات ما يقدر يوصل للآية هذه إلا بعد ما يسترجع كل هذه المعلومات، ولا هو جزء من لا هو يحفظ الآيات لكن من باب أيضا إبراز نعم. ما شاء الله. نعم. ما شاء الله. طيب حنرجع له، بس خلينا ناخذ أخت خديجة من أبها. تفضلي أخت خديجة. ألو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ممكن أسأل القارئ؟ يسمعك تفضلي. أسأله بالحزب من غير ما أذكر اسم السورة. ما مشكلة. طيب خلاص. الحزب 20 آية رقم 98. الحزب 20 آية رقم 98. الحزب الجزء الخامس عشر. الجزء الخامس عشر. الجزء الخامس عشر. آية 98. لكن بالأحزاب ما يحفظون بالركوعات على الطبعة الباكستانية. هو على الطبعة الباكستانية مش على طبعة نعم. الطبعة الباكستانية ما فيها أحزاب، فيها ركوعات. نعم. خلاص. إذن سورة الإسراء. سورة الإسراء آية رقم كم؟ 98. سورة الإسراء آية نمبر 98. طيب شكرا أخت خديجة. تفضل. أحسنتم. لو تصوروننا هي بس عشان يا شباب اللي ما عنده قرآن يشوفها. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. ممتاز ما شاء الله تبارك الله. طيب أنا